مرحبا بكم خوتنا، السلام عليكم. السلام عليكم خوتنا، j'espère تكونوا ملاح، j'espère تكونوا bien. Bon والله الحمد لله. سؤال عليكم les hommes الرجالة، حنا شوفونا غير الزعامه الحمد لله. بارطاجيتو ال live maximum، بارطاجي. جاو صحاب les memes كدايا يا خو، راك تعرف. Bon هاي باينة حرامي méchant، dédicace كاع الناس اللي يحبونا. زعيم خويا ربي يحفظك العزيز، même انت زعيم، نتوما كاع زعامه اللي راكم هنا، نتوما كاع زعامه. و dédicace 58 ولاية، و dédicace كاع الناس اللي تحبنا واللي تسمعنا، رجال قاصدين الرجال. Dédicace خويا بالو كانو، dédicace خويا ياسر، dédicace خوتنا كاع اللي يحبونا، اماج دي big dédicace خويا ديدين العزيز، كاع الناس اللي يحبونا وكاع الناس اللي وقفت معنا. وراو جاي جديد بقوة، كاين featuring مع يونجي، راهو جاي البوم تاع دروغا، هاي جاية فايكينغ 2، وكاينه اوبلي vol 2، هاي جاية conseil vol 2 تاني خاوتي. Dédicace كاع الناس اللي يحبونا و dédicace كاع الناس اللي تشوف فينا. صح اخويا العزيز. Bon واش جينا نحكو، كان dédicace خويا لامونه العزيز، dédicace كاع ناس عين بنيان، الزعامه الزعامه، dédicace للزعامه اللي طلعوك شايف. يا اللي كنت تخبى، سلامة الرجال، سلامة الرجال اللي كانوا. خلي البير بغطاه، خلي البير بغطاه. حنا واش هدرنا في فايكينغ ما غلطناش يا خو، بزاف عباد غلطونا ودوكا راهي بانت الحقيقة والحمد لله، وبان شكون الراجل. حنا ما نحولوش خويا العزيز، حنا ما نحولوش. انا دروغا خويا، حاب تعرف علاش سميت روحي دروغا؟ دروغا parce que موسيقتي la drogue، موسيقتي كيما la drogue خويا العزيز، الادمان. Dédicace كاع الناس اللي تحبنا، dédicace كاع الناس اللي تشوف فينا. والموسيقى هادي ماشي كوستو، هادي موسيقى راني دايرها شغلي انايا من الاخر باش نجيكم بالتالي. موسيقى راني دايرها شغلي. Dédicace خويا القناص. اي اي اي. Bon خاوتنا كي سموك كي نموك شي كي سموك. Dédicace خويا عماد المامر. بونش خاوتنا تهلاونا في la page هادي تاع بونش خويا العزيز. تشوبينا dédicace شكري باتشيك العزيز، نموتو عليك خويا. خاوتنا والله ما غلطنا يا خو، غير واش كنا نهضروا في فايكينغ غير كلش راهو باين وكلش زاد بان، والخاين بين بانو ورجاله مشاهدين الحمد لله خويا. انت اللي كانوا ديفونديو عليك الرجال يا خو، كرتهم شايف، تنسناو منك كلش يا خو، راك فاهم. تسمى encaissé واش راك حاب تخير، حار ولا خيار يا اخي بياتش. انا نبانو خويا، حنا نبانو في الصح، ما نبانوش في باك شايف، خاطينا المعطيه يا خو. انا دويا ما نروحش ندوموندي le feat خو، انت مقوت شريكي، عندي principe خو شايف، complot ما نسمحش فيها انا يا خو، كاش كاع كيفاش العزيز. كانوساز، انا كي قلت لكم كانوساز حومتي، كانوساز صح حومتي يا خو شايف، بصح ما شغل ما كاش كيفاش يا خو نمشي بكانوساز، parce que راهو رافد ديدين، راهو رافد علام كانوساز راك شايف. حنا بوندا سولو يا خو، بدلناها نحيناها كانوساز على جال واحد العباد خسروها كانوساز، راهم باينين يا خو. انسان براوي يجي يتمونطا يخسر لك الاسم، يخسر لك الاعلام، ما تجياش صاحبي فاهم. يا خو secteur نا راهو باين والخاين سامحنا sorry. ما والله غير خطا الانسان هذاك يا خوتي، والله غير خطا يا من الاول كتباينه تكمل كيما هكا، كانوا يصراو صوالح في الكواليس. ومن بعد فرش روحو يا خو. زيكاني في طراب كينغ، سقسو زكير جيمي، زيكاني في طراب كينغ وزيكاني في اسمو فوبيا يا خو، وكلش ب les preuves خويا العزيز، راك شايف. ما حلبوش فوبيا باينة، ما يحلبوش parce que كعبه هذاك، شايف من الاول كانت باينة يا خو. يا خو غير روح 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 لبلادك يا خو، روح دير في بلادك، روح دير في ارضك، فلح ارضك كيما يقولوا، شايف. ما تجيش تفسد لي السمعة يا خو، حنا الصرامه بالك تلاح. يا خو كي كتروا العباد راك تعرف يا خو، كروسه كي كتروا عليها اليدين تخسر يا خو. ناكر اصلو، راك شايف، راك شايف. السيد حب يدير شخصية، راك شايف، حب يدير شخصية غلط، بدل l'entourage. كي بدل l'entourage ربح العباد كانوا مطلعينو، كانوا رافدينو، هما اللي كانوا مطلعين له شانو، راك شايف. إيه عباد يا خو تدخلهم ياكلوا معاك في طبسين بعد يكسروا الطبسي يا يكما العشرة تاعكم هادي تاع الزبي. استغفر الله يا ربي خاوتي، سمحوا لي راني نطيح parce que الحمد لله انا انسان راني نصلي، نتاب لربي ونغني الراب، وخير الخطاؤون توابون، وربي يهدينا، وان شاء الله الراب هذا نحبسوه يا خو parce que vice يا خو، شايف. ولا راهم يقولوا دروغا وياكل دواء وكذا، انا خاطيني داوي الشر خويا العزيز، الحمد لله. صح كنا نديرو نديرو نديرو، من بعد جبدنا والحمد لله، وربي ربي ربي تاب علينا يا خو، ربي ربي طيح علينا قدرة إلهية يا خو. Bon خاوتي نحكوها جديد، او جاي البوم بقوة فايكينغ deux، l'essentiel حيتناكو بزاف les rappeurs، راك شايف. عباد هضروا علينا في les lives، عباد زيقاونا في les lives، عباد شروا علينا في الموسيقى. هادي هي موسيقى يا خو. اللي راهو يقول لي علاش كلاشيت الداك، دوك نريبوندي لك علاش كلاشيت الداك يا خو. انت rappeur encaisser clash خو، انت rappeur encaisser clash خويا. Les rappeurs يتكلاشاو خو، ما تقوليش علاش كلاشيتو، راك شايف. كلاشيتك موسيقى، دريتك لحقك ال message، répondez، راك شايف. répondez موسيقى، ماشي تريبوندي les lives. كاع نقدروا نديروا live ونعطيو تمعجيز وكداياك، فاهم. انا بزاف عباد يقولوا لي ما تعرفش تهضر في les lives، انا ماشي ما نعرفش نهضر، ما نحبش نهضر يا خو، ما déjà ما نعرفش نتمعجز انا، هضره تير اخو. هادي يا خويا العزيز، حبوا ولا كرهوا يا خو، حنا عندنا principe، حنا عباد رجال وما نحولوش، راك شايف. ولي حالو نكر الرجال اللي طلعوه اللي كانوا في كتافو يا خو. انا ربحت العيب بزاف عباد، بزاف les rappeurs على جالو، شايف. من بعد يا خويا يقولوا نديرو featuring، الاخر مشالو، ومن بعد بهدلو يا زبي، كونفي كعبه قش يا اخي. ما كاش احنا هضره موسيقى، انا ما نهدرش كان صوالح ما نتهضروش لهنايا، شايف. هاي جاية شوف هاي جاية فايكينغ deux، دوك تفهم beaucoup de choses هكذا encaisser. و dédicace كاع الناس اللي يحبونا، نموتوا عليكم وراكم في القلب، وموسيقى غادي نخدموها ليكم باطل. انا مانيش ندخل دراهم من اليوتيوب، راك شايف، مش ماذا بيا نولي ندخل دراهم من اليوتيوب باش نتموتيف، راك شايف. Les rappeurs هادو كاع، شوف في الجزائر ما كاش مدخول شباب يا من الاخر يا خو. يشوفك امريكي كي شغل شافوك 10 من l'Afrique، راك شايف différence. وين راهي؟ ما عندناش marché مليح، ما عندناش marché في الجزائر شغل هي انتيك، وكاين développement mais كي تكومباري ب l'Europe وكدا ماشي كيف كيف، يا مهربين علينا ب100 سنة يا خو. Les fans ما يدخلوش يسمعوا في les streamings، ما يشروش الموسيقى ديالك، شايف. انت تحب rappeur لازم تدعمو، راك شايف، تشري الموسيقى ديالو باش يزيد يتموتيفاك، شايف. Parce que بالدراهم هادوك حيزيد يخدم موسيقى، فاهم. من عاشر الديب من عشي مونكيسي عضا خويا العزيز، وابا باب باب باب. Dédicace خويا ديدي، نموت عليك خويا، و bon courage، وكمل فيها، وراك جايبها في الشباب خو، راك number one. مع لي بورو باز مفريه، فراوها مع لي بورو باز مفريه وبالانتيك وانا ما كان عندي معاهم والو، انا كلاشيتهم في موسيقى. هذه هي les rappeurs يتكلاشاو كيما قلت لكم. انا كلاشيت رياض، ما كلاشيتش البوي، كلاشيت رياض. وما répondé ما يريبونديش، ربي يسهل. هو واش راح دار؟ راح جاب مصغر طبعو على راسو كلاشاني، راك شايف؟ لا علينا، انا اللي ما يقيسنيش وما يضرنيش موسيقى ما مبرونشيلو، شايف؟ نيمار وجايب اغنية شابه، نيمار وجايبها اخويا العزيز. انا حاجة تعجبني طلع بها اخويا، نقول لك انسان هدا راه يخدم مليح يا خو، la vérité نكتبوا على رواحنا يا خو. نيمارو développa في الاغنية الاخرى ديالو، نستعرب به ونقول لك bon courage خويا العزيز. dédicace خويا يونجي، وجاي الالبوم تاع خويا يونجي هكذا l'équipe. ما كاش النيف، ما كاش لي زدي النيف دوكا، c'est bon اللي كاين راه باين خويا. ما نعرفوش انا امكا، والله ما نعرفو. انا كنت كانوا يحكوا لي عليه في تقصراين كدايا. انا dédicace ناس تقصراين، نموتوا عليكم. ما شخصيا ما نعرفوش. فوبيا خو جاب لي ربي ما يحبنيش يا خو، ما على باليش علاش. بالك دريتو موسيقيا ولا mais ما كاش تحلاب خو. dédicace خويا انا مبوس، bon courage خويا العزيز. الروسو راهو طالع خويا، الروسو راهو جاي، الروسو les anciens. واش بيك خو؟ les hommes خويا يا خو، ما خص والو انتيك رجلي خو. dédicace ناس باريكا، نموتو عليكم. الروسو راهو عنده شغالاتو، راهو يقرا كدايا، دوك كيف فري شغالاتو كدايا عاود يبرونشي الموسيقى، وحنا ندعمو جميع واحد بالشي اللي كاين خويا. dédicace خويا انا مبوس. واش تاع نقول لكم خوتي، ان شاء الله ال message هذا يلحق كاع الناس اللي غلط انا معاه، ماشي اللي غلط انا معاه، اللي راهو داير في بالو غلط انا معاه، والله ما غلط انا معاه يا خو، والله ما غلط انا معاه يا خو. واللي غلط انا معاه يسمح لنا يا بالك كنا نديرو صوالح sans faire attention يا. يا خو دوكا انا واش راني ندير؟ راني نوجد في الالبوم. اي جاية فايكينغ deux، اي جاية oublié deux، اي جاية conseil deux. هنضغاو عليكم. لا لا خويا حبست الدواء، لا لا خو ما تغلطش ما تغلطش، الحمد لله خويا ربي هدانا، رانا نصلو رانا تايبين وربي يعفو علينا يا خو. حنا رانا محبسين وربي يزيد يعفو علينا واحد صوالح كيما الموسيقى par exemple. والداك كي كلاشيت الداك انايا هذاك rappeur خو، ما تقوليش علاش كلاشيتو، جميع rappeur يتكلاشاو يونكيسي. اذا دريتك répondي موسيقى ما ديرش live. الكا dédicace خويا الكا، هذاك المصغر انتيكا وجاي بقوة. شوف dédicace و dédicace و dédicace الناس بجاية، ناس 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 يا ربي واش يعيطوا. اي والله dédicace ستوديو ماماي، dédicace خويا صديق، dédicace خويا الهادي، dédicace خويا اي كاين مساغر في بجاية تخدم موسيقى، شواكر يخدموا موسيقى خير من بزاف les rappeurs طالعين بالمعرفة. عرف كذا ما نعرفوش يا خو شخصيا، والله ما نعرفو يا خو، نتمنى له كل خير على كل حال. ما كاش لي يزعف خو، انا حنا ما نزعفوش، انا مش خاسر يا صاحبي، انا ما لعبش خاسر موسيقى برا، ما لعبش خاسر الحمد لله يا خو. jamais دنيت، jamais تازيت البنادم. شحال من انسان طيح لي بيما رحت ليه برا لدارهم، parce que كي تولي في اليمات نجي نقصدك برا يا خو، فاهم؟ ما بقاتش راب وكدايا، راك شايف دني. ايه يا خو تقعدش بينا خو، الراب اليمات لا لا خو، عندك معايا صفي معايا خو، نعرف انا هكذا الرجله وال principe يا خو. dédicace ناس بجاية، نموتوا عليكم ورانا جايين هكذا، ولي راهو حاب يصفي مانيش بعيد عليك، راك شايف؟ انت دير في بالك بلي انت اللي غلطت وانت اللي كنت دير صوالح وانت طالع ب les pages تاع الناس هكذا. انت طلعت ب les pages تاع الناس، انت ماشي rappeur، انت admin. وين راهو ياسر؟ وين راهو؟ وين راك ياسر؟ ما كاشك يا اخو. dédicace خويا ياسر العزيز، خويا كبير هذاك يا اخو. انا يا اخو انا الغراب و jamais نشيب، راك شايف؟ واذا قصتك وجعتك ما تلومنيش، راك شايف؟ وعندك معايا ارواح ليا يا خو، انا قسمت معاك الطريق باش يكون على بالك ويكون على بالهم كاع، راك شايف؟ يديروش برادو تاع les pages ذباب الكتروني، هادو ماشي les rappeurs. كاين بزاف عباد دخلوا للراب ماشي بالخدمة، دخلوا للراب ب les pages، راك شايف؟ بلا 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 تما جايز يبارطاجي روحو في les pages تاع الناس، ورده شارلومانتي وكدايا والعفايس. رانا في الظلمة خويا ياسر، ناس بيري في الظلمة وصحابي كاع تما، كاسي في الغمة ونسيك الهمه. ايا صولاجي حاجة ما تدوم، رفت باكاجي ونكيتي الكون. ياسر تقدر تقول خويا من يما يا خو. مواد بويكا يا خو غلط، دار live بدا يطيح لنا كدايا، ومن بعد تكاكا عيط عليا يا خو في العيد طلب سماح، وما كاين والو بيني وبين موعد يا خو، ما كان والو بيننا وبين موعد. بصح هذاك العجوزة هذاك ذباب الكتروني يا خوتي، بالك وتغلطوا يا خوتي، هذاك ماشي rappeur، هذاك ذباب الكتروني، هذاك طلع ب les pages، هذاك يخنتج بلا بلا، راك شايف؟ ونزيد نعاودها، انا ال rappeur كي نكلاشيه ما تقوليش علاش كلاشيتو، parce que هذاك rappeur يتكلاشا، جميع rappeur يتكلاشا. انا كي تكلاشيني بلا سبه نونكيسي تقيسني نريبوندي لك، راك شايف؟ وكي تولي في ليما تولي برا اخو، من الاخر يا اخو. وحنا عباد رجال وعندنا principe وما ندوروش، ما ندوروش صاحبي، قلنا ونعاودوها، حنا ما نحولوش. بزاف عباد قالوا لي علاش كلاشيت الداك، هذاك rappeur يتكلاشا يا خو، من الاخر جميع rappeur يتكلاشا. انا rappeur يكلاشيني يا خويا نتقبل يا خو، كون يقيسني زعما ب clash شباب نريبوندي يا تخسر بليمات وكدايا. ما ليندروس يا خو قال لك كلاشاني وكدايا منا، الناس بدات تهدر ليندروس كلاشاك كلاشاك، ضربته بغنية يا خويا، رجع لي بثلاث غنيات يا خو، ما قنعنيش يا خو، من الاخر ما قنعنيش. حنا بلا والو نديرو خو، راني مريح في طرطوار، حنا بلا والو نديرو خويا العزيز. يا خو ما قتلكش موسيقى حلال يا خو، يا خو ليه راك تقول غنى حرام وكدايا؟ ما قتلكش الغنى، ما قتلكش الغنى يا خو حلال، انايا ما حللتش الغنى خويا العزيز. واش بيك خو؟ نعل بليس يا خو، نعل بليس يا خو، ما تغلطش، رانا نصلوا هدانا ربي كدايا يا خو. صلاة انت علاش راك عايش؟ عايش باش تصلي يا خو، باش تعبد ربي يا خو. الدنيا دي فانيه من ما وتجوز يا خو. كي نطيح silence تما باينة، دوكا دالتكم نتوما تهضروا، واللي عنده سؤال يسقسي نريبونديلو، راني هنايا. خوتي باش يكون على بالكم، انا كي درت story تاع الخاين بيني بانو، سيد بعث لي واش قال لي؟ قال لي طيح ليك، شايف؟ طيح لي direct، شغل ما حبش كاع يفهم، طيح لي direct. انا حبيت نقول وانت واش راك ديرك غلط يا خو، حبيت نكاكي كدا منا، طيح لي direct وراح ربح العيب لواحد البنادم عزيز، راك شايف؟ اللي كان رافدوك، شايف؟ ربح له العيب وزاد طيح لي ليا، راك شايف؟ زاد طيح خويا الكبير. تسمى يا خو، شحال نقول لك انايا يا خو، وطيح لي. وكي répondيت له قلت له نتلاقاو قدام فروها طابي كيما تحب نتايا، راح bloquاني السيد. داك شايف يا خويا، ما ذباب الكتروني يا صاحبي. انا واش ندير لك يا، ان شاء الله تكبر في راسك، ان شاء الله تولي بنادم يا خو، parce que انت كي كنت صغير كنت تخايل يا خو. انت كنت تشوف في ديدين، كي كنت صغير كنت تشوف في ديدين، كبرت حبيت تولي كيما ديدين يا فاهم. دير شخصية لعمرك يا خو. هذاك ديدين clash، هذاك دار اسم كدايا فاهم، دار شخصيه، دار style ديالو. دير style ديالك انت، دير شخصية لعمرك فاهم. التقليد الاعمى يسموه هذا، التقليد الاعمى. جميع rappeur جايك شغل بونجا يا خو، يسمع حاجة يعاودها بلا ما يفيق. صون كاين اللي نسعفوهم يا خو، بصح انت بزاف يا خو. دير شخصية لعمرك يا. يا ما 2014 هاي خرج لي طابي صفو، واش كاين بيناتنا صاحبي؟ وين كانوا يا خو؟ انا باش يكون على بالكم، اللي ما يعرفش دروغا يا خو، انا كيف 2015 2015 2015 كنت نرابي. انا في 2016 دخلت ستوديو يا. كاين عباد على بالهم، كاين les fans من البكري يعرفوني. كي كنت نقيس 1000، كنت نقيس 1K، كانوا يعرفوني. تهضرونا على هاد العباد ما كاش كاع يا خو. انا انسان اللي درتو خويا وكلا معايا في الطبسي ومن بعد كسر الطبسي، ماشي ما خلاص يا خو، نحيه من les vraies familles، ماكش خويا يا شايف يا خو. نكرنا كاع سيد يا خو، بدا يطيح و bloquاني يا خو. خلاص انا قلت له هاد لي طابين نتلاقاو برا، نصفوها في الراب برا كيما تحب يا خو. شايف، نديرو فيديو نضربو، نعاودو نولو 2014، نديرو فيديو نضربو طابي كدايا شايف يا. بعد bloquاني يا خو، شتو بلي ذباب الكتروني يعطيو في les lives وكدايا. انا برا، حنا انا نهضرو برا، حنا ما نهضروش في ال live. انا من داك وين ندير live شغل قلبي تعمر بزاف، راني نهضر يا باش تفهموا، راني نهضر باش نتوما تفهموا واش كانش ما كاش. او ياسر على بالو واش كاين وفاهمكم في commentaire يا. حنا فقنا له بكري، سعفناه في وجه الرجال، بصح هو مربي في الحجور يا خو. يخونو كسروا الطبسي هادو يا خو، كسروا الطبسي هادو يا. dédicace كاع الناس اللي تحبنا، وموسيقى غادي نخدموها على جالكم شايف. موسيقى غادي نديرها شغلي، دوكا حنديرها شغلي. اي والله اللي ماشي موالف بعشرة رجال تجيه صعيبة اخويا. اي والله ضربت الله تشفني الفوقة، كابر في حومة مغلوقة. هادي لازم نهضر عليها، هادي تاع la voix وكيما ديدين وكدايا. bon كاين عباد ماشي عباد، les rappeurs، كاين les rappeurs la voix هادي زايدة فيهم يا خو، جاية فيهم راك شايف. كيما انا دوكا راني نهضر ب la voix تاعي، ماشي زعما راني نزيد عليها ولا راني نخشن في صوتي ولا باش نبان كيما واحد العباد راك فاهم. mais كاين les rappeurs نتوما على بالكم باللي راهم يزيدوا عليها شايف. هذوك les rappeurs على بالكم بلي ما يزيدوا عليها في la voix باش يبانو خشان شايف. هذه هي. راني في ولاد فايت خويا، مرحبا بك يا خو. لي حب يتلاقى مع دروغا يجوز لولاد فايت يا خو، ومن داك ما نكونوش في ولاد فايت، parce que حنا ما نريحوش في ولاد فايت، حنا ندورو partout يا خو. ولاد فايت حومتنا، و dédicace كاع الناس ولاد فايت. ولاد فايت فيها الرجال حب ولا كره، ماشي يعني مانيش نحكي على عباد اللي دخلوا جدد وكدايا، نحكي على الجذور يا خو تاع ولاد فايت كاع زعامة يا خو، وتحياتي ليهم. ومع الزعامة كبرت انا يا خويا العزيز، وشرف ليا. و dédicace كاع الناس ولاد فايت خويا. اللي عنده سؤال يتفضل. يا تحياتي لك خويا نادر زان، ربي يحفظك خويا العزيز. اروح لولاد فايت يا خو، راك تقول انت في ولاد فايت يبيعوا الدجاج، روح لولاد فايت شوف واش يبيعوا. انت يبيعوك في ولاد فايت، انت كي تدخل ولاد فايت يبيعوك، يعاودوا لك البيع. سقسي باباك يعرف ولاد فايت، يا ما تسوق بكري وكدا واش كان صاري في ولاد فايت، سقسي باباك، انت ما تعرفش. بالوكانو خويا العزيز نموت عليك يا. تحياتي لخويا بالوكانو، سمير بالوكانو العزيز. و dédicace كاع الناس سانكلو، ايمن لايري، انيس، لامونا، موح الشينوي، ناس شراقه، dédicace كاع الناس اللي يحبونا، les pirates تاع شراقه، dédicace كاع ليكم خاوتي. زكي كاتالونيا dédicace ليك خويا. ما عنديش problème مع الاش، هو عنده problème معانا، مع القربي اللي كان فيه. شايف خاوتي؟ شوف هادوك les millions اللي كان نقيسهم في يوتيوب ماشي دياولو. شايف les pages تاع واحد العباد كان admin فيهم، كان يجيري les pages هذاك، ماشي rappeur، كان يحط الموسيقى ديالو تما، كان غير مدروقه. كي كنت نقول لكم دي ضربه بثلاثة تا ورده نباته مسقيه بالشياته، خو نتوما اللي حتى شياته شياته وتبان لي كيف تاتا فيكم الغيرة يا خصايل النسوة، حنايا تاع تيران اللي دواك فيكم الغيرة يا خو، غيرو يا ربك. انا كنت نقيس 100 K 200 K بلا partage تاع les pages هذا تاع اللي كان يديرهم، هو كان يقيس les millions ب les pages، انا كنت نقيس 200 K réel. ناس تحبني، ناس اكسبتاتني والحمد لله، ولا جالكم رانا هنايا وبيكم اللي نوصلوا، بلا بيكم ما نديروا والو هكذا l'équipe، ونموتوا عليكم. و dédicace كاع الناس اللي يحبونا، راكم في القلب. سلام عليكم.